في وقت يعاني منه القطاع العقاري في لبنان أزمة أحد مسبباتها المناخ السياسي المتشنج، تشهد شركة سيفكو هولدينغ ازدهاراً من حيث التوسع في مشاريعها السكنية والتجارية، متحدية ضعف النمو الاقتصادي وانخفاض نسبة المبيعات، وهي عوامل تتأثر بها اليوم السوق العقارية في لبنان. فهل لأن وراء شركة استطاعت تخطي عقبات في ظل أزمة ركود اقتصادي شاب ناجح سعى لتطوير إرث والده معتمداً على خطط تسويقية معاصرة؟ رئيس مجلس إدارة سيفكو هولدينغ شاهي ريفانيان تحدث لموقع التحري عن أسرار نجاح وازدهار الشركة. فبال 95 الوالد الله يرحمه قرر نرجع على لبنان، نرجع نأسس الشركة اللي كان أسست بالستينات، فرجعنا فتحنا شركة سميناه، أسسنا الشركة سميناه آراء ريفانيان وأولاده، وبلشنا المشروع 14 شقة 40 شقة إلى آخره. ومن 95 لسنة 2000 بعنا حوالي 300 شقة، عم نحكي تقريبا 30-40 شقة بالسنة. توفى الوالد، أيام صعبة كانت عم تمرق فيها البلد، والشركة كان عليها ديون، وكان في ركود بالاقتصاد. أصعب مرحلة مرقت الشركة، أولاً كل البنوك كانوا يعرفوا آراء ريفانيان مش شهية ريفانيان، فكل هالديون وكل هيدول كانوا يجوا يقولوا بدك تسكرها، نحن بعدين بنرجع بنفتح الملف وإلى آخره. وبال 2004 من بعد ما حققنا مبيعات كفاية لنرجع نسكر هالديون ونرجع نخلي توقف على رجلين الشركة، ف 2004 أسست سيفكو هولدينغ. قررت إنه أنا اليوم ما بقى بدي تكون على مستوى عالي، اليوم هدفي مش نبيع 30-40 شقة وقتها، هدفي كان إن شاء الله نوصل لليوم وصلنا نبيع ألوفات الشقق بالسنة. فأول شيء اللي كنت بدي أعمله غير اسم الشركة، بس بنفس الوقت نخلي روح الوالد بالشركة، فاسمه بالشركة يعني سيفكو آراء ريفانيان فيس كومباني. شركة سيفكو هي الشركة العقارية الأولى في العالم التي تجاوز عدد المنتسبين إلى صفحتها عبر الفيسبوك 3 ملايين، فهل البعض منهم هم فيك لايكس؟ أكيد في كتير بيقولوا 3 مليون ما معقول، شركة لبنانية مش معقول هدول فيك لايكس. ظرف قد ايه وقت؟ 3 سنين. هلا تلفنونا فيسبوك من 6 أشهر يقولوا لنا إنه أنتم أول صفحة كشركة عقارية بالعالم، أول صفحة ريل استيت بالعالم، حابين نعمل كيس ستادي عليكم لأنه شفنا الانتراكشن اللي فيه، هي دليل إنه منه فيك، عندنا مئات الألوف انتراكشنز بالنهار، شافوا إنه لا عم بتحققوا، يعني في كومنتس عم بيردوا، مش بس هي. اليوم قالوا إنه بدنا نشوف أنتم عم بتبيعوا شيء يعني من ورا الفيسبوك، يعني اليوم ناس عم بيشوفوا هالدعاية عم بيجوا لعندكم عم بيشتروا، فوقت أعطيناهم الأرقام جنوا، شافوا نحن آخر 2-3 صرنا بايعين فوق 4000 وحدة سكنية. 70% من هالمبيعات عم بتتم من أول أسبوع ما نعمل اللانش على فيسبوك. فعملوا هالكيس ستادي وبعتوا بالعالم تيقولوا إنه شوفوا هالشركة شركة لبنانية اليوم بلبنان، البلد الصغير اللي ما حدا قاريها، واليوم عم بيقدروا يحققوا هالمبيعات أرقام قياسية، يعني عم نحكي 4000 وحدة سكنية، وخاصة آخر 2-3 عم نعمل افريج 500 شقة بالشهر. فاليوم 90% إذا بدك من ورا فيسبوك، فإذا اليوم اللايكس كانوا فيك ما كنت بعت 4000 وحدة سكنية من ورا فيسبوك. 40% من الشارين للوحدات السكنية في شركة سيفكو هم من المغتربين، وبالنسبة للمقيمين فمعظمهم من الشباب اللبناني. وهالشيء دلت انه اليوم نحن هال 4000 وحده سكنيه معظمهم اعمارهم بين 25 ل 35 36، فهالشيء انا كثير فخور فيه، انه اليوم عم شوف الشباب اللي عم يشتغلوا. اليوم اللي بيجي بياخذ مع شركة سيفكو عنده راحة، يعني خلص انه عنده ثقة انه هو رح يستلم ضمن مواصفات معينة، بس يوم اللي بيجي بياخذ مع حدا صاحب مبنى يمكن منه معروف، من شو بده يتوخى الحذر؟ ما هيدي المشكلة، يعني اليوم سوء الحظ بالتسعينات صار في كتير مشاكل، يعني في كتير شركات ما بدي اقول ضحكوا على الناس، بس كان نصبوا تنصيب كانت، لأنه اليوم
باعوا شقه لاكثر شقه ل3 اشخاص. وعدوا الناس انه بيسجلوا بخلال 3 سنين، زبون نطر 5 سنين وبعده كان الاول يعرفهم يعني. صح. خلافات البناء اللي بدك اياه. فاليوم يعني نحن تنقدر نرجع نعطي ثقه للناس، اهم شيء ضحينا كثير. يعني اليوم بدل ما اربح 10 دولار نقول ربحنا 5 بس لنفرجي للناس انه سيفكو بتسلم. صح انه تاريخنا من ايام الوالد معروف، بس اليوم بيقولوا اوكي بيك كان ادمي، طب خلينا نشوف انت شو. فهون لعبنا دور كثير مهم بالأول، نقدر نخلي هالثقة ترجع ونعلي هالاسم اللي هي اليوم اسم سيفكو معروف بالعالم. واليوم حتى عم ننتشر بكل الشرق الأوسط، في عائلة كبيرة، شركة كبيرة تلفوننا من السعودية من المملكة العربية، وإن شاء الله قريبا رح نفتح سعودي سيفكو، نعمل اللي عم نعمله هون بلبنان اللي نجحنا فيه، اللي اليوم عم نحقق ألوفات المبيعات بالسنة، نعمل نفس الشيء على اكبر لانه السوق اكبر بالسعوديه، ومن بعدها ليش لا الصين، اوروبا. لا شك ان تحقيق نسبه مبيعات مرتفعه في ظل ازمات كان وما زال يعاني منها البلد هي مهمه صعبه، ولكن ارضاء الزبائن بالنسبه لشركه سيفكو هي التحدي الاكبر. هون السر، يعني غير انه خلقنا هالبراند انه اسمها سيفكو، غير انه اليوم عم نقدر نبيع اشياء صغيره مع تسهيلات بالدفع. اليوم اهم شيء اللي عم نعمله عم نرجع نغير المعايير. يعني اليوم اللبناني معروف، تحكي من 10 سنين وحتى اليوم، اذا استثمر 10 دولار مينيموم بده يدوبلهم او بده يعمل 10 يصيروا 30. فنحن ركزنا على سياسه الوالد اللي كان دائما انه الربح تكون قليل بس اشتغل كثير. يعني اليوم نحن البرسنتج الربح اللي عم نحط على هالشيء بسيط جدا، بس اكيد اكثر بكثير من الفوائد اللي بناخذهم من البنك. فاليوم عم نقول بدل ما احط مصرياتي بالبنك واخذ 3% عليهم او 4% واللي هم عم باخذهم 15% او 20% ماكسيموم. هالشيء عم بتخلينا يكون اسعارنا مدروسه ونقدر نبيع بهالاسعار اللي هن كثير يعني بسيطه. طيب طالما انتم على تواصل مع الناس يعني مع الزباين، نعم، شو الانتقادات السلبيه؟ خلينا نحكي شو في انتقادات عم بيكون يمكن الشخص عم يفوت من باقي المواصفات ما كانت عجبته، عم بيصير في قناص. شوفي اليوم يمكن انتم على اساس عم بتطوروا يعني اليوم اكيد اذا بدي اقول لك لا مو عم كذب. اليوم بضل في مشاكل. اليوم منا القطاع اللي نحن فيه منا 100% مثل ما بيقولوا بالفرنساوي البرفكسيون. مش اكثر ناس بيرجعوا بيشتكوا منه، بس يعني اليوم مثلا اليوم هلا من اصل 4000 لنقول زبون، عندنا 3800 لنقول مبسوطين، بضل في 100 200 رح ينقوا. ونحن دائما بنقول قد ما ينقوا قد ما يكون ما معهم حق، نحن بنقول لهم انتم معكم حق. نحن بالنسبه لنا زبون انتم عم تسعوا كمان للتطور اهم شيء. صح. فاليوم بضل بيقولوا مثلا لا هالحيط منا 100% جيد، بدي اياه ترجعوا تعملوا الورك اب، ترجعوا تدهنوه لانه انا ما بقبل، بيكون نيقص زبون. هلا في 90 شقه يعني لما يكون في اشياء اساسيه يعني هي حقهم. صح لا 100% مش عم يصير فيها هلا صح 100%. لا اليوم خاصه يعني من عبر الفيسبوك عم نقدر نحط ونفرجي لهالزباين حتى حالتهم بالموضع يعني كمان يعني عم بيشوفوا الحديد، عم بيشوفوا الحديد، عم بيشوفوا طريقه الشغل، عم بيشوفوا، عم نخليهم يشوفوا كل شيء. استطاع شاهي ريفانيان بفضل نجاحه في إدارة شركة سيفكو أن يكون محط أنظار كل شاب لبناني طموح، فما هي نصيحته لهذا النوع من الشباب اللبناني؟ أول شيء دائما بقول لهم كون ثقة بحالك. يعني اليوم مثل ما أنا وقت بلشت كبر عقلك شوي، أول مرة حدا فكر فيها هي أو فيسبوك لنقول إنه أنت عم تحلم تكون عندك مليون منتسب، ليه ما في غير شركات بلشوا فيها. بدك يكون عندك يعني ثقة كبير بحالك، ما تتأثري من كل هالكلمات أولاً. ثانياً أكيد أنا دايماً بقولها بدك تضلك إيجابية اليوم، يعني ما تتأثر بأجواء البلد. صح، بلد غير بلد، في كثير ظروف إنه اليوم واحد بيمرق فيها بيكون متشائم بيقول إنه خلص ما رح يصير، بس أنا دايماً مع إنه تقول لا إن شاء الله رح نقدر نعملها، نكون دايماً بوزيتيف إيجابي والخير لقدام. وثالث شيء المثابرة. اليوم هالثلاث كلمات اهم ثلاث اذا بدك نقط واحد لازم يكون عنده بكاركتيره لينجح. فغير هالشيء
برهنت وكنت اكبر دليل لهالشباب انه اليوم شهاب نجح بلبنان.